The Department of Civil Aviation and CAFU have partnered up to create a unique project, which is the planting the Ghaf tree project by using drones. هيئة البيئة والمحميات الطبيعية هي المؤسسة في إمارة الشارقة التي تعنى بالشأن البيئي. تم إنشائها بهدف حماية البيئة والحياة الفطرية والحفاظ على التنوع البيولوجي من خلال البحث العلمي والدراسات، بالإضافة لوضع الخطط والسياسات الخاصة بعملية التوعية، بالإضافة إلى دعم مبدأ التنمية المستدامة في الحفاظ على الموارد الطبيعية في البيئة. تعتمد هيئة البيئة في عملها على العمل الجماعي والمشاركة مع المؤسسات الحكومية والخاصة، ومن هالمنطلق جاء التعاون مع شركة كفو في مشروع زراعة أشجار الغاف عن طريق استخدام الطائرة بدون طيار الدرون، حيث أن وجدنا أن هذا المشروع يسهم في تحقيق أهداف التنمية المستدامة في زراعة الغاف، ويوفر طريقة مستدامة في عملية الزراعة وتشجيع الحفاظ على الثروة الوطنية. Sharjah Civil Aviation always supported this project with CAFU by providing all the necessary permits to enable the drone to fly. We always give our full support to these kind of projects, especially when it comes to environment, sustainability, reducing the carbon footprint in this area or in this part of the world.